يا رياض. نعم، جرحى هو ابن اختي بيكون وجوز اختي، ناس مجموعة من الجرحى في غارة غير مسبوقة مجنونة من عدو غاشم، استهدف فيها مستشفى، استهدف فيها مدنيين. أظن الرسالة هي ترويع الناس لمحاولة ثنيهم عن البقاء، ورسالة الناس هيك شايف الناس باقية هون رغم كل جنون العدو.